التي من الممكن ألا يصدقها الجميع. لكن قبل بداية الفيديو قم بدعم القناة بالاشتراك وبالضغط على زر الإعجاب. أولا، هذا الفيديو بين لنا كيف هاجم وحيد القرن مركبة على الطريق، بحيث كان هائجا وغاضبا في تلك اللحظة. هذا التسجيل التقط بواسطة سائح ألماني يدعى إلكسندر بويير، حيث أنه كان متواجدا في تلك المنطقة أثناء الحادث، لكن لحسن الحظ الشخص الذي كان في السيارة لم يصب بأذى. ثانيا، هذا الفيديو يظهر مجموعة من الشباب المراهقين وهم بجانب الأغنام، لكن المفزع هو أن أحد هذه الأغنام قد هجمت بقوة على أحد الشبان. وليس هذا فقط، عندما حاول الشاب الخروج من السياج قامت باللحاق به لمهاجمته. في الحقيقة نرى هذا المقطع مضحكا جدا، لذلك اضغط على زر الإعجاب إذا كان مضحكا بالنسبة لك. ثالثا، في هذا الفيديو نلاحظ أن الفيل، والذي يعد من أضخم الحيوانات في العالم، قد جلس على الجزء الأمامي من السيارة. لا نعرف لماذا يفعل هذا، لكن ما نعرفه هو أن السيارة لم تعد صالحة إلى الآن. رابعا، يبدو في هذا الفيديو أن هذه النعامة تشعر بالجوع وتريد أكل أي شيء، لكن عندما عرف الرجل أن النعامة تشعر بالجوع قام بإعطائها كعكة ليهدئها، لأنه عرف أنها كانت جائعة. خامسا، في بعض الأحيان يمكن أن تتسبب الحيوانات الأليفة في أضرار كبيرة. لاحظ معي في هذا الفيديو أن جميع الأغنام قد هاجمت هذا الرجل، وذلك بالرغم من أنه صاحبها. وبعد لحظات أتت المساعدة من الرجل الذي كان يلتقط هذا الفيديو. Scheiße. Pass auf mit den Hunden. Also was mich wundert ist natürlich, wenn du jetzt hier. سادسا، الحيوان الأكثر رعبا هو الأسد. كان يحاول أن ينقض على فريسة جديدة، لكن شاهد ماذا حدث له، ولا تنسى أن تكتب رأيك في التعليقات. سابعا، هذا الفيديو في الحقيقة لا يصدق، لأن علاقة هذا الرجل مع الأسد قوية جدا إلى درجة العناق، ويذكر أن الرجل يعتني يوميا في هذا الأسد ويعتبره صديقا له. لقد وصلنا إلى نهاية الفيديو. اكتب لنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى دعمنا بالاشتراك أو ضغط زر الإعجاب، ودمتم في صحة وعافية.